السلام عليكم، أنا أحمد سمير. أهلا بيكم في فيديو جديد. في فيديو النهاردة حل عرض فرايدي نايت سماك داون، عرض الجو هوم لرويال رامبل. بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ. افتتح العرض بإيلاديو جاريون، ده مغني ورابر معروف في أمريكا، وكان فايز بالجرامي قبل كده. فدخل لي الحلبة وبيقدم، قال إني هقدم صديقي آه، اللي أعرفه من زمان وهو راندي أورتن. دخل راندي أورتن وسلم على لاديو وشكره، وحب بقى يتكلم راندي أورتن في البيزنس، وقال أنا حابب أتكلم عن البلاد لاين. البلاد لاين طبعا ما نقدرش ننكر ان هم بقالهم كذا سنة يعني مسيطرين وعاملين عروض كويسة جدا، ومحدش قدر يوصل للمكانة بتاعتهم دي. ومحدش قدر ان هو يتغلب على البلاد لاين ورومان رينز. طبعا محدش قدر الا انا، فانا اللي هفوز على رومان رينز بكرة. وخليكم فاكرين ان رقم 15 هيكون منتشر بكرة في حوالين العالم، لان رقم 15 هيكون بعد ما فوز على رومان رينز هكون بطل للعالم لرقم 15 مرة. فهعمل دوت باني هعمل اركي او لرومان رينز. قطعوا اي جي ستايلز، دخل وقال لي راندي اورتن انت عم بتتكلم على اساس ان مفيش حد معاك تاني في الماتش غير انت ورومان، وناسي ان في انا وفي ال اي نايت. وقال ان انا اتكلمت مع نيك الدس، وكنت عايز الاعب سولو سيكوا علشان اخلص منه، لكن نيك الدس ادى الماتش لال اي نايت وهم هيلعبوا الليله دي. فقال اي جي ستايلز لراندي اورتن انت عملت فيا الاسبوع اللي فات عمل مش كويس، وهو انك عملت لي ار كي او، وخليك فاكر انك هتدفع فاتورة اللي انت عملته ده قريب. وقال ان انا مش هيهمني مين معايا في المباراة، سواء انت او ال اي نايت او رومان رينز، انا كده كده هفوز بالمباراة. فدخل ال اي نايت ويكلم مع اي جي ستايلز وقال له انت من ساعة ما رجعت عمال بتقول ان انت اللي هتفوز، ورحت عملت لي مباراة، اتفقت مع نيك ألدس على مباراة مع سولو سيكوا. انا لو بصيت على الاربعه اللي هيشاركوا في المباراه في الرويال رامبل بكره، هتلاقي انكم كلكم مش هتلعبوا وما عندكوش ماتشات الليله دي الا انا. حطتني في موقف انا مش عايز اكون فيه اصلا، بس انا هعدي الخطوه دي كالعاده وهفوز على سولو سيكوا، وزي ما هفوز بكره برضو على رومان رينز. وسابهم ومشي علشان اي جي ستايلز يضرب راندي اورتن، وده يعتبر يعني دفع الفاتورة على اللي عمله في الأسبوع اللي فات. وانتهى السيجمنت الافتتاحي على كده. عجبني البرومهات بينهم، كان نفسي ان يكون رومان موجود معاهم علشان نحمس الموضوع اكتر بينهم هم الاربعة، لكن مش مشكلة، يعني احنا عارفين ان رومان بيظهرش في كل العروض، فعادي يعني مش هتفرق، اوكي كده هيظهر بكرة. لكن عجبني البروموهات بتاع التلاتة بصراحة. وشفت تفاعل الجمهور مع ال اي نايت رائع بصراحة أول ما دخل، وتفاعل برضو الجمهور مع راندي أورتن. أنا شايف إن أقلهم في التفاعل هو اي جي ستايلز. هل ده ممكن عشان هو يعني في جانب هيل شوية؟ الله أعلم. بس السيجمنت عجبني. ورحنا بعد كده لمباراة بين كارليتو ضد سانتوس اسكوبار. طبعا كارليتو دخل مع ال دبليو او، وسانتوس اسكوبار دخل مع انجل وهامبرتو، معروفين بليجادو ديل فانتازما. لعبوا مباراة كانت كويسة. أثناء المباراة شفنا تدخلات من انجل وهامبرتو علشان يساعدوا سانتوس اسكوبار، لكن جولهم ال دبليو او وبدأوا يضربوا فيهم، وهي خرجوا هما الاثنين بره الأرينا علشان زيلينا فيجا كانت واقفة على جانب الحلبة. نفاجئ ان الكترا لوبيز رجعت من ان اكس تي وضربت زينا فيجا، وساعدت ان كارليتو يتشتت انتباهه ويعمل سانسوس كبار تثبيت سريع ويفوز بالمباراة. طبعا الكترا لوبيز كانت اصلا
موجودة في ليجادو دي الفانتازما القديمة أيام ما كانت في NXT. فيعني ليجادو دي الفانتازما دلوقتي يعني جمعت طبعا مع عضوين مختلفين اللي هم انجل وهمبرتو. بعد كده رحنا خلف الكواليس لايجي ستايلز ماشي ويجي له جيمي اوسو يقول له ال نايت هيلعب مباراه الليله دي ضد سولو سيكوا، ايه رايك ان انت تساعدنا وتساعد البلاد لاين اننا نتخلص من ال نايت، وبالتالي ده هيكون مفيد ليك وهيكون مفيد لينا، هنخلص من واحد موجود في المباراه الرباعيه بكره. فيقولوا او سي ذا او سي من وراه ويسالوا ايجي ستايلز الكلام ده هنا كان على ايه. فايجي ستايلز يقول لهم ما تقلقوش عن الموضوع ده. وبعد كده نروح برضو خلف الكواليس لبرومو من بيلي. بيلي عملت برومو كويس، اتكلمت على المستقبل ذا دامج كنترول، قالت ايو سكاي هي البطلة دلوقتي بتاع السيدات، وذا كابوكي ووريرز هيلعبوا مباراة تاج تيم على الألقاب ضد كاتانا تشانس وكايدن كارتر، وهيفوزوا في المباراة دي الليلة دي، وأنا بكرة هفوز بالرويال رامبل علشان أروح أقابل ريا ريبلي، وبالتالي إحنا كلنا هنكون أبطال في دامج كنترول. رحنا بعد كده خلف الكواليس برضو لنيك ألدس، تجيله آفا، هي بقت الجنرال مانجر أو مديرة NXT. آفا هي بنت ذا روك، فيرحب بيها نيك ألدس ويدخل بوبي لاشلي علشان يسحب الرقم بتاعه اللي هيكون موجود في الرويال رامبل. يسحب بوبي لاشلي رقمه ويمشي، ويجي سانتوس اسكوبار يسحب الرقم بتاعه. بعدها بشوية دخل ارتروث عشان يسحب الرقم بتاعه، قعد يلف في العجلة كتير ونيك ألدس قاعد مستني لحد ما سحب الرقم بتاعه وكان بيحسب يعني هو ما مسك الرقم قال لا ايه الرقم الوحش ده. فطبعا نيك ألدس خد الرقم، فارتوس بيقول له ده الرقم اللي انا هتحجز فيه بالنسبة للوباء، ده عدد الايام اللي انا هيتم حجزي فيها. فقال له لا ده رقمك للدخول لرويال رامبل. قال له تمام رقم حلو. فرح يعني معناه انه رقم كبير يعني. بعد كده نروح لمباراة على القاب التاج تيم للسيدات بين البطلات كاتانا تشانس وكايدن كارتر ضد ذا كابوكي ووريرز اسكا وكاريسين. يلعبوا مباراة ممتازة بصراحة، استمتعت بيها جدا. شفنا في نهايتها مفاجأة وهي فوز ذا كابوكي ووريرز بألقاب التاج تيم. وبصراحة يعني دي مفاجأة بالنسبة لي كمان. ما اعتقدش ان يعني كاتانا وكايدن ابطال سيئين او كده، لا هم ممتازين، بس اعتقد هم عملوا كده علشان اسكا ما تخشش الرويال رامبل وهي معهاش حزام، فبالتالي يعني لو ما دخلتش الرامبل او عملت اداء كويس هيبقى مش هيبقى كويس باسم لاسم اسكا. فبالتالي ده بيقرب اكتر ذا دامج كنترول للرؤية بتاع بيلي. ناقص ان بيلي بس تكسب المباراة بكرة زي ما توقعت. ولو ما شفتوش حلقة توقعات رويال رامبل الفيديو موجود على القناة. بعد كده نروح لبول هيمن في خلف الكواليس بيتكلم مع سولو سيكوا وبيقول له في فرق ما بين ان رومان رينز قال صلح المشكلة وبين صحح المشكلة. انت صححت المشكلة الاسبوع اللي فات، لكن انت لسه ما صلحتهاش، والمفروض منك ان انت تصلحها النهاردة ضد ال اي نايت. فمشي سولو واتكلم برضو بول هيمن مع جيمي اوسو وقال له انت قدامك فرصة دلوقتي كبيرة جدا خلال الاسبوع ده، وهي انك تروح لعرض الرو. في عرض الرو في بطل الوزن الثقيل واللي هو سيس رولينز، وهو برجل واحدة، فانت المفروض تستغل الفرصة دي بانك تدخل الرامبل بكرة وتفوز وتقابل سيس رولينز وتاخد منه اللقب بتاعه، وساعتها تقدم اللقب ده للبلاد لاين. ساعتها بس الناس هتعرف ان نائب زعيم القبيلة هو جيمي اوسو ويستحق اللقب ده. بعد كده نروح خلف الكواليس لمكتب نيك ألدس نشوف ان بيانكا بلير سحبت الرقم بتاعها في الرامبل، وبيلي دخلت وخدت برضو الرقم بتاعها. بعد كده نروح للحلبة يدخل بوبي لاشلي وستري بروفيتس يتكلموا عن ذا فاينل تestament ويقولوا احنا بنقابل ناس عبارة عن خوافين، واحنا عبرنا عن رأينا الأسبوع اللي فات وهنلعبهم دلوقتي
وهنخش في مواجهة بيننا دلوقتي. وقدموا ذا فاينل تيستمنت علشان يدخلوا ذا فاينل تيستمنت ويتكلموا. يتكلم كارين كروس، خلت تقف الأول في وش بوبي لاشلي، وباقي ذا فاينل تيستمنت واقفين ورا بعيد عن الحلبة علشان يتكلم كارين كروس ويقول أنا وعدتك إن إحنا هنكون فيس تو فيس، وش لوش، وإحنا دلوقتي موجودين فعلا وش لوش، لكن مش هنقاتل النهاردة، وإحنا ما بنخافش من حد وبنخش في قتال وقت ما احنا عايزين. فبوبي لاشلي يرد عليه ويقول له دلوقتي بس انت اثبتت لي ان انتوا خوافين جدا، وجايب لي السيدة بتاعتك موقفها لي قدامي، فده اكبر مثال ان انتوا بتخافوا. انتوا كدبتوا علينا وقلتوا ان احنا هنكون وش لوش دلوقتي. اي نعم احنا وش لوش، بس انت دلوقتي كدبت في حاجة كمان، ان انت قلت مش هيكون في قتال بيننا الا لادي، لكن هيكون فيه. وبدأ ستريت بروفيتس يجروا ويضربوا في ذا فاينل تيستمنت، وبدأ مناوشات وضرب بينهم علشان في الآخر ذا اي او بي وكارين كروس يتجمعوا على بوبي لاشلي ويضربوه ويخرجوا بره الحلبة. نروح بعد كده خلف الكواليس لجيمي أوسو يدخل مكتب نيك ألدس علشان يسحب الرقم الدخول بتاعه في رويال رامبل، ويسحب رقمه ويمشي. ونروح بعد كده للحلبة لمباراة بين أوستن سيري ضد كارميلو هيز، ويلعبوا مباراة. أثناء المباراة حاول جريسون هولر إن هو يتدخل، وضرب فعلا كارميلو هيز أثناء المباراة، أثناء ما كان الحكم ملخوم بأوستن سيري، علشان في الآخر أوستن سيري يعمل تثبيت سريع في المباراة ويفوز بالمباراة، علشان يبدأ بعد كده هو وجريسون هولر يضربوا في كارميلو هيز. فيجي المساعدة من تريك ويليامز صاحب كارميلو هيز من NXT، ويتجمعوا هما الاتنين ويضربوا أوستن سيري وجريسون وولر. فممكن دي تلميحات انه هيدخل في الرويال رامبل تريك ويليامز. طبعا هيكون في كذا دخول من مصارعين ال NXT في الرويال رامبل، بس هنشوف مين هيكون هم المصارعين دول. بعد كده نروح خلف الكواليس للقاء مع المطرب إلاديو جارسون مع كيلا بريكستن. تسأله انت حابب او حاسس ان انت هتوقع مين اللي هيفوز في مباراة بكرة الرباعية؟ فقال اكيد ان انا هكون بشجع وعارف ان بكرة اللي هيفوز هو راندي اورتن لان هو صديقي. فجاله من وراه بول هيمن وجيمي اوسو وسولو سيكوا علشان يقول لهم انا بحترم الكل، بس انا بشجع صديقي مش اكتر، مع كل احترامي للجميع. فبول هيمن قال لهم خلاص يا جماعة أنا طلعت غلطان عن في تفكيري عنه، وسابوه ومشيوا. بعد كده نروح للمين ايفنت، مباراة بين ال اي نايت ضد سولو سيكوبا، وعملوا مباراة ممتازة بصراحة. يعني كان مين ايفنت يعني يستحق. الاتنين قدموا مباراة كويسة جدا، وأصلا يعني كون إن ال اي نايت يلعب مباراة قوية زي دي ويعني كويسة، وعنده مباراة تاني ليلة في الرويال رامبل، فده يثبت قد ايه ان الراجل ده يعني موهبة كبيرة جدا. المهم اثناء المباراة دخل اي جي ستايلز واتدخل وضرب ال اي نايت علشان يدخل جيمي اوسو ويديله الكرسي لاي جي ستايلز ويقول له اضربه واعمل اللي احنا اتفقنا عليه. وجاله سولو سيكوا برضو يقول لي اي جي ستايلز اضربه دلوقتي والا هيكون في مشكله بينا. فاي جي ستايلز اتضايق، واصلا كده كده ما بيحبش البلاد لاين وما بيطقهمش، فضرب سولو سيكوا وجيمي اوسو بالكرسي وبدا يضرب في ال اي نايت علشان يدخل راندي اورتن يبدا يضرب في الكل. ضرب اي جي ستايلز وعمل دي دي تي دي اي جي ستايلز وجيمي اوسو، ويحتفل بالانتصار على ان هو واقف، هو الوحيد اللي واقف بينهم، علشان هو برضه بيحتفل يجيله ال نايت ويضربه. فحلو الحماس للمباراة بتاعتهم بكرة. وانتهى العرض على كده. العرض كان كويس بسيط، بس في حاجات كويسة جدا. عجبني فيه مباراتين رائعتين وعجبني كذا برومو في العرض. يعني هو حماس عرض رجوعهم لرويال رامبل، فبالتالي عايزين يشوقوا الناس لكل مباراة موجودة. احنا اصلا كده كده مشتاقين ومتحمسين للرويال رامبل،
والعرض المفضل اصلا بالنسبه لي في السنه، فكده كده متحمس جدا من غير ما هم يعملوا تسويق لي. فتقييمي لعرض سماك داون الليلة دي هو 7 من 10. قولوا لي آرائكم وتوقعاتكم للرويال رامبل في التعليقات، وانتظروا حلقة تحليل رويال رامبل بكرة إن شاء الله. فأتمنى يكون الرويال رامبل قوي، وإن شاء الله نشوف عودات قوية ويطلع يعني عرض كويس. وبس ده كان كل اللي عندي لفيديو النهاردة. اشترك في القناة لو مش مشترك، واعمل لايك للفيديو. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.